كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بظهور الحجة يا رب المؤمنين اشف صدور المؤمنين بظهور الحجة يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. اطلبوا حوائجكم فإنها مقضية إن شاء الله ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. والمصلين على وقتكم سووا صفوف بعضهم باقين.